بخير وبصحة وعافية وفي أحسن الأحوال. تحيي جميع المشتركين والمشتركات تاوعي ونقول لهم شكرا على الدعم تاعكم وبارك الله فيكم. في هذا الفيديو ان شاء الله جيت نقسم معكم مشترياتي كما راكم تشوفوا من ماغازان نوز اي ماغازان اكسيون. هاد لي دو ماغازان اللي متواجدين في جميع المدن الفرنسيه اي عندهم دي برودوي ماليفيك اي ميم لو بري فريمون موان شير، يعني ماشي موان شير مي كاين دي شوز فريمون روعه. رايحين نبديو ان شاء الله بالمشتريات. هادو سي دي بوجي راكم تشوفوا اون كوير، والريحه تاعهم شابه. الريحه تاعهم جو سي باسكو سي فاني، سي نوات كوكو جايه اونتر فاني نوات كوكو. ما كاينش غير هاد الشموع، كاين العديد ومن الاشكال والروائح والالوان، يعني عندك تما كاع لي شوا. هادو ماغازان اكسيون بنات. البنات كنت شريت هاد لي بيير ديكوراتيف، هادو جميع الاشكال تاع الاحجار كما راكم تشوفوا. هنايا الكبار، هنايا مويان، هنا لي بيير فين. هادو باش تستعمليهم سوا في لي فاز، تستعمليهم في لي بو. انا نستعملهم هنايا. هذا هنا راح نقلع هذا ونوريه لكم. هاد البو هذا تستعمليه او ميم طون تقدري ديري دي بلونت للداخل باش يعطيو واحد اللمسه شابه. كما تقدري تستعملي ورود جافه، دي فلور سيشي، لديكي يعني الاختيار. هادو البنات راهم كاينين جميع الاشكال كذلك، كاين صغار كاين الكبار كاين كبير بزاف باش ديرهم في لي كوان. هادو ديري فيهم اي حاجه حبيتي. تقدري مام ديري فيهم دي بونبون، تقدري ديري دي سوسات للحفلات، يعني عندك الاختيار. انا شريته باش ندير فيه هاد الاحجار. ensuite كاين هاد لو بلا البنات. كنت درت الالومنيوم هنا pour éviter les catastrophes، سي جامي نبان ولا بغيت ندير هاد الالومنيوم هنايا. هاد البلا اللي فيه مرايا هنايا، وهنا وتور جاي الشكل تاعها هاك. راح ندورها لكم. ها هو الشكل تاعه. كاين البنات هذا الصغير، كاين المويان وكاين الكبير، وكل واحد والثمن تاعه. كاين الكاري وكاين الدائري. كاين جميع الاشكال تاع لي ميغوار. تقدري ديري فيهم هادو لي غاتو، تقدري ديري فيهم دي بارفان في صال دو بان، تقدري ديري فيهم دي بوجي افيك دي فاز، يعني عندك الاختيار. كاين هاد لي دو بتي بو، هادو راهم كاينين بوكو دو شوا في اكسيون. انا حبيت هادو. ما شوي با كيسكو جي افيك المارون اي البيج، نبغي بزاف هاد لي كولور. اي لو دوري هادو تاني خواتاتي تقدروا ديروا فيهم شريط، تقدروا ديروا دي بانسو هنايا، تقدروا ديروا اي حاجه عندكم. تقدروا ديروا دي بيير، تقدروا ديروا دي بلونت، تقدروا ديروا دي فلور. هادو ولا تخليهم هكا، انا خليتهم هكا. كاين هذا الشكل ايضا، هذا كاين ارجنتي وكاين دوري. تقدري ديري ميم دي ستيلو فيه بولي في ولا لي غارسون اللي يقراو. كنت شريت هاد لو بو. هاد لو بو شوفوا كيفاش داير منا، راح نوريه لكم الشكل تاعه. هاد لو بو انا نديره سوا بور لي سموشي ولا نستعمله بور لي جو في ميزون تاع الميلتي هضره مشات لي ميلتي فونكسيون. جو اللي فيه جميع الفواكه، ولا جو دورانج ولا اي حاجه تستعمليها فيه. هذا يعطي واحد المنظر شباب العصير تاعك. كنت شريت البنات هاد البرايمر. هذا سي نوفوتي في اكسيون جديد. سي لا بروميير فوا نستعمله.
دايوغ راني عاده ما استعملتهاش، كي نستعملها راح نقول لكم كيفاش داير. سي كوا لو رول تاع البرايمر البنات؟ البرايمر يكاش المسامات، يعني يدرق المسامات اللي عندك، اللي عندهم بول لي في اللي عندهم ولا السيدات اللي عندهم مسامات واسعه في الوجه. هذا الفون دو تاي يخليها ناتورال، يعني ما تبانش عيوب البشره، هذا يدركها. يعني اللي حبيتي تكون عندك فون دو تاي ليس وشابه يفو تستعملي البرايمر ابري لا كريم هيدراتونت تاعك. كاين بوماد وكاين هكا الليكيد. انا كانت عندي مارك اخرى سي حبيت نتقاسمها معكم، خليوا لي في الكومونتير. مي فريمون البنات هذا الحل للبشره اللي فيها مشاكل. البنات هافي بتيت الرجي اليوم، سمحوا لي راني غير مع البنات. هاد لي دو بوا هادو ماشي قالب تاع السكر البنات، هادو سي دي بوا بور فيكسي لي بالون، يعني لي بالون يكونوا الفوق وهادو يقبضوهم لك. هادو راكم تشوفوا، ها هو الشكل تاعهم هنا، راح نقرب لكم الصوره باش تشوفوا. هادو يجوا تحت ولي بالون يبقاو الفوق. كنت شريت وهادو بنات ماشي غاليين، جو بونس 30 سنتيم الواحد. كاين هادو باش ديري فيهم لي شيبس ولا بوب كورن ولا دي بونبون ولا اي حاجه عندك. هادو البنات سي موا دان اورو من اكسيون. هادو سي دي فيرميسيل كولوري فيها جميع الاشكال. انا كنت خيرت هاد الالوان، وساك شاك كاز تخرجي منه النوع اللي حبيتي، كي تحلي منه يخرج لك هاد النوع هنا. هذه البنات 1.65 من اكسيون. هذه بور ديكوري دي سوسات ولا دي سوسات في ميزون، اللي ديريهم بالشوكولا ولا تستعملي فيهم اي حاجه، ومن بعد ترمديهم في هذا الشيء. ولا بور لي كاب كيك ولا دي غاتو ولا دي كيك، هادو تستعملي فيهم هاد لا ديكوراسيون. البنات كنت شريت هاد لي تي بو تاع نوتيلا باش ديكوري لاير كيك، يعني تحليهم وديريهم او ميم طون ديري فاريتي تاع الشوكولا اللي عندك اوتور ولا الفوق ولا كيما حبيتي. هادو جي اشي هاد لي كيسات تاع لي كاب كيك، شريتهم اون روجي بلون. هادو ان اورو البنات، هادو من نوس ومتواجدين حتى في اكسيون. انا جي با تروفي هاد لا كولور، سي بور سا شريتهم من نوس. بانسو بور الفار بوبيير من لا مارك ماكس اي مور. البرايمر حتى من هاد لا مارك البنات، باش نسيت نقول لكم لا مارك. هادو سي دي باي، ولكن شوفوا لا ديكوراسيون تاعهم الفوق يهبلوا. تلقي جميع الحيوانات. انا جبت البوندا، ها هما هاد لابواط هنايا، هاد الساشي هنايا تجي هكا. انا خليتهم جوست باش نشوف شحال كاين هنا 10. سي عندك العدد بزاف تقدري تشري بيزيور. البنات كنت نسيت لكم هادو لي كيردون اللي فيهم لا ديكوراسيون هادي الفوق، راح نديرها قدامكم. هاد لا فورم اناناس، كاين هاد بيروكي، يا هاد الكيوي، يعني كاين جميع الاشكال والانواع. هادو البنات عندهم استعمالات كثيره. تقدري ديرهم في الكيك، تقدري تستعملي دي بروشات تاع دي بونبون، تقدري تستعملي دي كوب تاع لي فروي اللي عندك هنايا. باغ اكزومبل سي عندك اناناس ديريه هنا، سي عندك كيوي ديريه هنا. تقدري ديريهم في الكاب كيك، تقدري ديريهم في الفيغ تاع جو باش ديري لو تام. باغ اكزومبل عندك جو داناناس ديري هذه هنا، عندك جو تاع الكيوي ولا استعملتي العديد من الفواكه تقدري تستعملي هذا. فريمون عجبوني بزاف وعندهم الكثير من الاستعمالات. هادو البنات سي دي كيردون بور لي سالي، تديرهم في لي سالاد
تقدري ديري فيهم دي فروماج، تستعملي دي كورنيشون، دي زوليف. بور لي ميني همبرجر تقدري تستعمليهم في جميع المملحات، وتقدر ديرهم في لا سالاد بور ديكوري لا سالاد، تستعملي دي طوماط سوريس. يعني عندك لو شوا في هاد الصوالح، فقط المرأة تتفنن باش تغير هذاك الروتين. الوغ شريت هذه هنايا دي كونفيتي، راح نوريكم الانواع الاخرى تاع لي كونفيتي. انا خيرت هذا اللون احسن. هذا البنات دورو، يدوريه منا تيتور باغلا ومن بعد راح يخرجوا منا. كنت شريت هاد لي زيبانك فورم كوكياج، هادو سي بور الحجاب. شوفوا البنات سي ميم با 1 اورو وشابين. كنت شريت هاد لي بونبون بور ديكوري لا طابل فورم كور، ولا بور لي غاتو اوسي. انا خصوصا هادو ديكوري بهم لا طابل يجيو شابين. كاين هادو لي زانيمو افيك لا بات ا سكر. هذا راه ودناه طايره دوك، ان شاء الله من بعد نلقى له استيس ونركبها له. هادو فريمون شابين بور لي كاب كيك ولا اي غاتو تستعمليه بور لي زونفون باش تعطيهم اونفي باش ياكلوا. هادو بلات من اكسيون، هادو جو سي با نسيت لو بري مي il dépasse pas de 2 euros. يعني البري تاعهم راكو شايفين تاع اكسيون. البنات جي اشتي دي بالون كولوري، كاينين 10 هنا، كل بالون فيها 33 سنتيمتر. بور غونفلي لي بالون هي سلا هادي فريمون ساهله، سي ميو كو تجهدي روحك تستعملي شحال من بالون. يعني تاخذ جهد دو بريفيرونس ديري هادي البنات، وهادي سي ميم با 1 اورو. اللي تحلي منا راح نوري لك طريقه الاستعمال. تدخلي بالون حتى لهنا ومنا راح البالون تتغنفلا. البنات كنت شريت هادو، هادي شريتها هاد الفانيتي تاع المكياج ولا نسميوها ان بتي ساك بور المكياج. البنات هادي شريتها 1 اورو من نوس. كنت شريت هاد الشوكولا، الكوت تاعها البرتقال فريمون شابه بزاف. شوفوا البنات البري 59 سنتيم، يعني 1 اورو 10 تقدر تشري لك، ولا 1 اورو 20 تقدر تشري لك دو ساشي هكا وكبيره فريمون شابه، عجبتني بزاف. كنت دقت منها البنات، راني حليت واحده اخرى. كاين هادي البنات بور المملحات، هادي تستعملي هاد الكاطو يصح القول بور لا باز لتحت، ومن بعد ديري بتيت كريم هنايا، ولا ديري بتيت كروفات ولا افيك لا كريم تاع لافوكا ولا الفرomage ولا اي حاجه وتزوقي بها. هذه تجي شابه في سالاد. هذه افيك لو غو تاع البابريكا، كاين ناتور كاين افيك لو غو تاع الفرomage. انا ديت بابريكا بور شونجي ان تي بو، يعني ما تبقاش المراه غير في الحاجه في هذيك الحاجه في الروتين. دي فوا الروتين يملل. البنات شريت هاد البوب كورن، هذا صالي كيما راكم تشوفون ما اكسيون. هذا طريقه الاستعمال تاع سهله. جوست هاد ساشي تدخليها في الميكرو اون 3 مينوت ومن بعد راها واجده. شريت هاد لي بالون فلاش ماكوين. هنا شحال كاين؟ كاين 6. كنت شريت ايضا هاد لي طابي اونتي ديرابون. هذا انا خواتاتي ننصحكم به في لي زيليمون تاع لا كوزين ولا البوفي تاع الصالون ولا اي حاجه تستعملي هادو فريمون المواعين ما يقبضوا البلاصه تاعهم. راح تشوفوا هنايا بور فيكسي لا فيسيل، لي كويير، لي كاسرول، لي بوال، يعني يقبضوا البلاصه تاعهم ما يبوجيولكش بزاف. يعني كي تجي تجبدي الحاجه ماشي كلشي يجيك في خطره، تجبدي حاجه وحده. هادو البنات فيهم 1.50 على 30 سنتيمتر. شريت 2 غولو، كاين نوار كاين الباج كاين كل الالوان. انا بغيت ندير هذا البلون.
البنات كنت شريت هذا هنايا. هذا تقدري ديريه في البالكون ولا ديريه في الصالون، ديري فيه بوجي لداخل والضوء يبان لك من هاد النجوم يجي شباب. تقدري كاع ما ديريش البوجي وتخليه جوست بور ديكوري. فريمون المنظر تاع شباب البنات هذا من اكسيون. تبان لي يدير 3 اورو اونتر 3 اورو و 4 اورو جو سي با. pour décorer la décoration تاع la fête. il y a هاد les deux fleurs décoration au nid d'abeille، يعني الشكل تاعهم مثل العش تاع النحل. كاين زوج، لا بروميير فيها 30 سنتيمتر et la deuxième فيها 20 سنتيمتر. كاينين زوج. il y a celui-là هادي avec les deux fleurs rouges. هذه البنات وحده 40 سنتيمتر وحده 30 سنتيمتر، وفريمون سهله الاستعمال. جوست تحليها وتستعمليها. كاين هاد لو دو ريبون تحليهم وتعلقيهم. جي اشتي دي زاسيت فلاش ماكوين فيهم هادو البنات 15 اسيات والحجم تاعهم سي بريسك 20 سنتيمتر. هادو لي بوتي البنات كنت شريتهم من نوز فيهم 5. هادو ديريهم لتحت والفوق ديري سوا لي بول سوا لي زاسيت سوا اللي عندك. هادو ان البنات من نوز فريمون راهم دايرين دي بروموسيون روعه. يفو با تراطيو لوكازيون البنات. روحوا ضربوا دوره. سي عجبتكم الحاله فيها في الخير، سي ما عجبتكمش اللي شرا خير، اللي شرا خير من اللي يتنزه. سي صح ولا سي غلط؟ المهم البنات هادو هما المشتريات تاعي اليوم. نخليكم على خير، نلتقي ان شاء الله على الود. عفوا قلت لكم شوي با بيان الحمد لله على كل حال. المهم كي يجي موا سبتمبر انا الالرجي تبدي فيا الحمد لله. نخليكم ان شاء الله على الخير. الله يسهل عليكم. ما تنسونيش بلي جيم، ما تنسونيش بلي كومونتير. مرحبا بلي زابوني جدد معايا، اقتراحات اي حاجه. نترككم في رعايه الله وحفظه والى اللقاء.